السلام عليكم، تحية تربوية للجميع. السلام عليكم، تحية تربوية للجميع. سنعيد طريقة وكيفية للتسجيل في موقع الخزينة العامة، نظرا لعدم استكمال الفيديو الأول. ما عرفتش علاش، ربما مشكل تقني أو إلى آخره. المهم سنقوم يعني الطريقة، يعني كيفاش غنسجلو في الموقع ديال الخزينة. موقع اللي معروف كيعطينا الوضعية الإدارية، الوضعية المالية ديال الموظف. هاد الوضعية المالية والإدارية ملي كيعطيها لنا يمكننا ايضا نديرو ريكلاماسيون اونلاين. المهم كنديرو مجموعه من الاجراءات غنشوفوهم دابا، ولكن قبل كاع من هادشي خص ضروري يكون يعني الموظف او يكون ديجا سجل في هاد البوابه ديال تي جي ار. فقبل ما نسجلو فندخلو نولجو الموقع ديال الخزينة العامة للمملكة اللي هو tgr.gov.ma. بمجرد ما غندخلو كيعطينا واحد لاباج ديال الصفحة ديال بورتاي ديال التريزور جينيرال. على الأقصى اليمين هنايا كاينة كونيكسيون افو تيلي سيرفيس، وبالتالي كونيكسيون افو تيلي سيرفيس كاينين جوج، كاينة كليكي إيسي وكاينة انسكريبسيون. فكليكي إيسي يعني بالنسبة اللي ديجا انسكري. الا كلينا درنا كليكي إيسي، اون فوا كليكي إيسي كيعطينا واحد الصفحة ديال كتدخل فيها الاي دي ديالك وكتدخل مو دو باس. غادي نشوفوا هذا من غنجيبو. ولا غدير انسكريبسيون، الا ما كنتيش مسجل كدير انسكريبسيون. حنايا اللي يهمنا هو الطريقه ديال التسجيل، وبالتالي انسكريبسيون. غنكليكيو على انسكريبسيون باش نسجلوا في الموقع. عاد يمكننا ندخلوا الموقع. وقبل ما غنبدا هنا ملي غنكليكيو انسكريبسيون كيعطينا مجموعه المعلومات. المعلومه الاولى هاد لابوند الاولى والثانيه والثالثه. غير الله يرضي عليكم خصنا نتبعوا هاد الخطوات. فما يمكنش تقول لي راني عمرت المعلومات وراه عطاني ميساج. راه الا درتي شي خطا هنا كيعطيك واحد المعلومات بالاحمر. هذيك المعلومات بالاحمر راك درتي فيهم الخطا، سواء سالير، سواء لادمينستراسيون دو راتاشمون، سواء ليزديات، سواء المهم اي حاجه، سواء المودو باس، اي حاجه درتي فيها خطا الا هو كيعطيك هنايا فين درتي الخطا. وبالتالي ما تقولش انني دخلت المعلومات نيشان ما بغاش يتسجل، وخاصك تشوف الخطا فين كاين. فبالنسبه الاولى سهله، كنديروا لو نون ديالنا العادي، كنديروا الاسم ديالنا العادي، لو نون اي لو برينون. من بعد كنمشيو نديروا رقم البطاقه الوطنيه ديالنا يعني العاديه. هنا بالنسبه لي شون لي اوبليغاتوار اللي فيهم هاد النجيمه، مثلا لو نون اي لا كارت ناسيونال ايميل لوغين، هادو اوبليغاتوار اللي فيهم هاد النجيمه. ولكن بالنسبه للتليفون والموبايل يعني فيكس ولا التليفون موبايل ماشي اوبليجي، ولكن من الاحسن ندخلهم الى عندك الفيكس ولا عندك كذلك الموبايل. لادغيس كذلك ندخل لادغيس ديالي العادي. غير هنايا على لادروات بالنسبه للايميل واللوغين. بالنسبه للايميل خاصني ندير الايميل ديالي اللي كيكون كنستقبل فيه يعني كيكون اوفيسيال ديالي، لان في الايميل غيرسلوا لك واحد اللين داكتيفاسيون ديال لانسكريبسيون ديالك، وبالتالي دير الايميل ديالك اكزاكت. فكل واحد يدير الايميل ديالو، سواء ايميل ولا جيميل، المهم ايميل. بالنسبه للوغين هنايا، بالنسبه للوغين اللي خصنا نتفاهموا، اللوغين خصو تختار واحد اللوغين مهم، يعني كلمه مثلا نسميو مثلا كما درنا ديك البارح نسميو ماروك 2020 مثال. هذا لوغين به اي دي، هو اللي غادي ندخلو به البوابه. فغادي ندير لوغين من عندي ونعقل عليه كذلك المودو باس. هنايا المودو باس اللي كثير كيدير المودو باس اللوغين هو اللي كيدير له المودو باس. فهمتوا هنا كيدير ماروك 2020. لا، من الاحسن المودو باس يكون مختلف على اللوغين، على الاي دي ديال ليوتيليزاتور. بالنسبه للمودو باس كيكون مينيموم 8 لتر حتى ل 20، 8 لتر حتى ل 20، سيتادير مينيموم 8 وماكسيموم 20. ولكن بشرط كيشرط عليك المودو باس شنو هو؟ خاص يكون على الاقل واحد ماجيسكول، يعني لتر ماجيسكول ال ماجيسكول ولا ام ولا، او على الاقل واحد مينيسكول، او على الاقل عدد من الاعداد.
فهمنا؟ يعني بالتالي مثلا حنا مثلا غادي ناخذ حنا واحد المودو باس فيه 8 ديال الكاركتير. واش تفهمنا؟ 8 ديال الكاركتير غادي نديرو هنا في هذا ديال لادريس باش نفهم. فيه 8 الكاركتير، مثلا غادي نديرو حنايا عماد مثلا 2019 مثال. دابا هذا فيه 8 ديال الكاركتير، فهنايا خاصك ضروري من هاد لي كاركتير يكون اعداد. اما قلنا 2019 كاينين اعداد، المهم على الاقل واحد، انا عندي 4. وضروري يكون رقم يكون يعني مينيسكول. انا عندي هنايا مينيسكول 4 مينيسكول، ولكن ما عنديش ماجيسكول. سيتادير خصني ضروري ندير على الاقل كاركتير واحد ماجيسكول، سواء في الاول في التالي في الوسط في الاخر. انا مثلا غادي نختار هاد الاي هي اللي غندير لها ماجيسكول، مثلا هي اي. سيتادير دابا هذا مودو باس كوريكت، فهمت؟ فيه 8 كيحقق لنا مينيموم 8، فيه واحد على الاقل ماجيسكول، وفيه مينيسكول، وفيه يعني الارقام. ها هي كنكتبوا هنا. واش تفهمنا؟ بالنسبه انك ما يمكنش انك تنسى المودو باس واللوغين، ضروري خاصني نعقل عليهم. واش تفهمنا؟ بالنسبه لهاد الخانه الاولى ندير الكوشي. وبالنسبه للمعلومات ديال الفونكسيونير كيف قلنا، يعني كل شو عنده الضروره. غير واحد التساؤل اخر كيسالوا، كيقول لك اودي راني تسجلت ويعني ونسيت المودو باس. هذيك من بعد غادي نشوفوا، لينا ما يمكنش تولي تسجل مره ثانيه، كتسجل مره واحده صافي كندير اونفوايي. اون فوا ندير اونفوايي كيعطيني هنايا، الا عطاني شي ميساج غيعطيني مثلا ايرور في مودو باس، ولا ايرور في هذا ادمينستراسيون دو راتاشمون او الى اخره. وبالتالي هنايا الا حاله وحده الا عطاك بلي ان لاكتيفاسيون ني با ابوتي ولا شي لعبه بحال هكا، هذاك المشكل من عندهم. صبر واحد الدقيقه وصافي كي اون فوا غتسجل كتوصل بواحد الايميل رابط ديال التفعيل في الجيميل ديالك ولا الايميل ديالك. صافي اون فوا كيقول لك فوتر كونت ايت اكتيفي، صافي كتسجل وكتدخل. بالنسبه كيفاش غادي ندخل هنايا، يعني الامر ساهل. يعني كيف قلنا حنايا كنمشي مثلا لانسكريبسيون. دابا حنا سجلنا، ملي سجلنا سيتادير حنا راه ديجا الكونت اكتيفي، كنمشي للتي جي ار كنولي كندخل. بدل ما غندير على اقصى اليمين غادي ندير كليكي ايسي، كندير انسكريب، كندير كليكي ايسي، سيتادير انني غندخل دابا البورطاي ديال الاخر. كندير داك الاي دي يوتيليزاتور، سيتادير داك اللوغين اللي كتبته حنا اللي عقلتو عليه درنا ماروك 2020. انا عندي هنا غلادياتور 2010 ديالي، وانتم في داك ليكزامبل درنا ماروك 2020. كدير داك المودو باس اللي درناه وكدير كونيكسيون. صافي اون فوا كدير كونيكسيون كتدخل يعني البورطال ديالك. هنايا كاين واحد البروبليم هنا، اون كا دو بروبليم بور توت فورماسيون سوبليمونتير كليك ايسي. لا بغيت دير شي يعني بروبليم عندك ولا صافي ملي كتدخل كتمشي هنا تيلي سيرفيس دي دي بي، كتكليكي على تيلي سيرفيس دي دي بي، كتكليكي على كليكي ايسي بور كونسلتي فو تيلي سيرفيس، كدير كونسلتي. هنا اون فوا تدخل كونسلتي كيعطيك المعلومات ديالك، يعني مجموعه. وهذا الشيء راح نشرحناه في واحد الفيديو، كيفيه يعني طباعه مثلا سيتياسيون ادمينستراتيف، او بيان اتيستاسيون دو سالير، او بيان هنا عندك سيتياسيون دو كونجوين، سيتياسيون دي زونفون، كونسيل دو بريليفمون، سيتياسيون ادمينستراتيف. يعني مجموعه. هنايا سيتياسيون اتيستاسيون دو سالير، هنا تكليكي على اتيستاسيون دو سالير غادي يعطيك لاتيستاسيون دو سالير ديالك، يعني شهاده الاجره ديالك. وهنايا سيتياسيون ادمينستراتيف يعطيك الوضعيه الاداريه ديالك. هنا الان بالنسبه اللي كيسولو كيقول لك بغيت ندير اختطاف، بغيت نوقف، بغيت كيفاش غادي ندير نتعامل. هنا كاين واحد لونغلي ديال ريكلاماسيون اون لين. هاي هنايا هاد ريكلاماسيون اون لين كنكليكي عليها. ريكلاماسيون مثلا بغيت نعرف الاختطاف كنمشي ريكلاماسيون اون لين. وان كنا هذا شرحناه في واحد الفيديو ديالنا في القناه ديالنا اليوتيوب مروان الداجي، ولكن ما فيها باس نعاودوا في السياق نفس السياق. هنا ملي كدير ريكلاماسيون اون لين كنمشي لتحت هنايا بوستي فوتر ريكلاماسيون اون لين، كندير كليكي ايسي. وملي كنهضروا على ريكلاماسيون اون لين راه ماشي غير ريكلاماسيون باغي تريكلامي، ممكن دير طلب، ممكن دير مهم اي حاجه. ريكلاماسيون ستادير ماشي انك ضروري تريكلامي على شي حاجه، وانما ممكن دير طلب يشرفوني، فهمت؟ ان اطلب من سيادتكم كذا وكذا. هنا في هذه ريكلاماسيون اون لين كتكتب الاسم ديالك، البرينو اكزاكت، لادريس مايل، الفيل، تليفون. كتجي هنايا كتختار الكاتيجوري ديالك. حنا غنختاروا بالحكم عندنا فونكسيونير، كنختاروا فونكسيونير. بمجرد ما
تختار فين كنت كدير رقم التأجير ديالك، وكدير لا كارت ناسيونال، وكدير لا ديبارتمون. كدير لا ديبارتمون هنا غادي دير ليديكاسيون ناسيونال بجميع كلشي يدير ليديكاسيون ناسيونال لان حنا تابعين لا مينيستير ديال ليديكاسيون ناسيونال. وهنا كدير الريكلاماسيون ديالك، كتكتبها بالعربيه بالفرنسيه باش ما بغيت تكتبها، كدير يشرفوني سيدي مثلا. المهم شو انت واش راك باغي تطلب مثلا يشرفوني مثلا الاقتطاع، يشرفوني سيدي ان اخبركم باللي ان مثلا تم اقتطاع من اجرتي مثلا مبلغ قده كذا، اريد معرفه سبب الاقتطاع. صافي وتقبلوا مني التقدير والاحترام. فهمني؟ بغي مهم اي عفوا هنايا في بريسيزي لا ناتور دو فوتر ريكلاماسيون، نسيت. هنايا غنديروا يعني يعني